كنفعلش ولا هادو اللي كيطلعوا عنده قولوا لصقر حبس علينا هذا الشيء هذا، ما يدعمك الشريف، راك كتسترزق بالمغاربه وكتسترزق بكذا وكذا. علاش نتوما عندكم واحد الانفخصيه، هضره طلقوها عليه، هضره عليكم حلال. خلاصه القول انه ما يمكنش الخوت من كترفض انها commentaire يكون ضده comme مخالف للطرح ديالو كيبلوكيو في البلاصة ويجيو ليك حنا بغينا نقنع المغاربة بواحد الخطاب، واحد الايديولوجية. يا ودي غير من المغاربة بعدا عاد باش تقدر توصل اسمع منهم، ماشي نقلب غير اللي حق. واحد سمع انا في واحد ال live قال لهم انا الشرعي ما الشرعي، في الاخر قال لهم اش ما كيطلعنيش طلعنيش. يا دابا انت حاقد على الشرعي حيت ما كيطلعكش. والله الا سمعتها، قسما بالله الا سمعتها. فاستغرب الخوت من هذه المسالة. على اي خويا سير اسمح لي، واصل اخويا. شوف لا غنختم في 30 ثانية، غنختم في 30، غنختم في 30 ثانية خويا العزيز. خوت خلاصه المغاربة بان لكم كل شيء، بان لكم نقدم الادلة وتسجيلات، وبان لكم شكون نطلع واحد الجماعة تما كيضلوا يضربوا. كاين اللي طلع حسابات شخصية معايا، كان طالع يصفي حسابات مع الرأي المغربي، اللي طالع يصفي حسابات شخصية مع جهة معينة. بدل حنا نسمعوا للصقر ولينا كنسمعوا اللي كانوا يتامى ما لقاوش اي live يطلعوا ليه، ملي جا فتح دوك عاوتاني كيردونا في الخطاب. زيد عليها واحد كان كيكون عنده سميتو الحزب الملكي في ال live ديال الاخوان تفضح تمايا وتابوتا انه طلع الحمار ديال سعيد البارصا وقال الملكي ديروا غير faux compte باش انني نخترق. وكنحيي مجموعة الجمال ودريس بن عمر اللي فضحوا في ال live ديالهم. فبالتالي هنا بغيت هذوك الناس اللي معاه تما بحال هاد ياخذ منهم العبرة، ماشي غير اللي طلقوا ليه المايك ونخليوه يبدا يضرب في ياسير، ولا غير اللي المغربي نطلق ليه المايك ونخليه. خصنا نعرفوا شكون راه هاد الامور كناخذوا منها العبرة الاخوان.